Pessoal do Axé, obrigado, James Amâncio. Obrigado, Natinho Alves. Recebam o axé do povo de São Paulo! Gratidão. Carnaval. اخوان، تحياتي. هذا الفيديو هذا اليوم غادي غنبداو بهاد الفانتازيا ولا ال déguisement كما كنسميه. درت انا، اختاريت اليوم ندير على هاد الشكل هذا ديال l'Afrique. هما هنايا عوازه. هاد ال style هذا غادي به الكرنفال ديال الزناقي، الكرنفال ديال السامبا اللي كاين هنا في البرازيل. غير هو قبل ما نبدا هذا الفيديو بغيت نعطي واحد الفكرة خفيفه، حيت بزاف الناس ما عارفينش شنو هو المعنى ديال الكرنفال ولا فوقاش كيدار. هنا في البرازيل كاين واحد الكرنفال مشهور، تقريبا العالم كامل كيعرفو، هو كرنفال السامبا. شنو هي السامبا؟ هي السامبا هي واحد الخليط، واحد الثقافه، يعني فيها الموسيقى، فيها الرقص، فيها الحوايج، فيها دوك الحضرات هما ديالهم. يعني العام كامل هما كيوجدوا. تخيل معايا، كل مدرسه وكل حي كتكون فيه مدرسه ديالو، المدارس كامل كيبقاو يتنافسوا، كيختاروا شنو هو احسن look، احسن لباس، احسن موسيقى، وكيبقاو يتنافسوا ملي كيوصل الكرنفال باش كيبينوا داك اللبس ديالهم، كيشوفوا شكون كيربح. هذا هو الكرنفال. هذا الكرنفال اللي غادي نصور اليوم ما عنده حتى علاقة بداكشي اللي كيدوز في التلفازه. هذا كرنفال ديال الزناقي. هادو بحال كنقولوا غير هذوك المدارس اللي ما عندهمش امكانية انهم يشاركوا في ال défilé ال officiel، كيديروا غير واحد défilé غير في الزناقي، كيجيبوا تما الفراقي ديالهم، اللباس ديالهم، صافي كيبداو شوية بشويه، والناس كيبقاو تابعينهم والشطيح وداك الشيء. وهنايا في البرازيل راه وقيته ديال الكرنفال الحياة كتوقف، راه حتى شي حاجة ما كتبقى خدامه، الشركات كيسدوا، كلشي كيوقف، الادارات تما كيحبسوا حتى كيسالي الكرنفال، عاد كترجع عاوتاني الحياة عاوتاني من جديد. حيت كلشي هنا ملي كيصبحوا الصباح كامل، راه بنادم كيفيق مع 8 الصباح، كيمشي للكرنفال، هذوك ال blocos ديال هو اللي قلت لكم، لان الزناقي كيتسدوا، كيبقاو كيدوزوا دوك الفراقي، ما كتسالي حتى الليل. بالمناسبة راه عندنا حنا واحد الثقافة اللي فاتت هي l'étape ديال الموسيقى، هي الثقافة القناويه. دابا بحال الشكل ديال القناوه، حنا عندنا ال festival ديال القناوه، عندنا الموسيقى ديالهم، الشطيح ديالهم، حتى الهضرة ديالهم، عندهم كلمات غير بيناتهم المعلميه. يعني تخيلوا، في المغرب عندنا الثقافة ديال القناويه اللي كيدوز ال festival ديالها في الصويره، وهنا راه بحالها، راه تقريبا راه نفسها، حيت مادام الموسيقات الاخرين بحال دابا الراب او لا سميتو او لا الشرقي والشعبي وكاع دوك الموسيقات الاخرين ما وصلوش ال niveau انهم يولوا ثقافة بحال الثقافة القناويه. يلا باش ما نطولش عليكم، نخرجكم دابا تشوفوا الجو كامل كيفاش داير. صافي، ديك الساعة من بعد نشوف التعاليق ديالكم، كل واحد شنو غيقول. باينة شي وحدين ما يعجبهمش، شي وحدين غادي يعجبهم هادشي اللي كندير. المهم انا غير كنقول لكم الجو كيفاش داير هنا في البرازيل وقيته الكرنفال. بالمناسبة بعدا باش ما ننساش واحد القضية كنت بنقولها، واحد المدرسة ديال السامبا كاينه في ريو جانيرو، دابا تقريبا شي عامين ولا 3 سنين داروا واحد العرض وداروا التنكر ب style المغربي، يعني شدوا كاع ديك الثقافة واللباس وداك الشيء وبراد وداك الشيء ديال المغاربة وداروا. هذا كانت هذيك هي déguisement ديالهم ولا الفانتازيا كما كنسميوها. المهم باش ما نطولش عليكم، يلا نمشيو نيشان دابا الكرنفال ديال الزناقي. Aí cada equipe é uma coisa. Vigia pega verde, e vai caminhão, novinha pega verde. خرجت دابا من داك ال bloc وتما هذا اللي كنا فيه. دابا بالكم الصداع شويه، القضية مخلطه، ولكن حتى الاخر وانا نعيق بان هذا ال bloc هذا خاص غير بالناس ديال الالوان. هادشي علاش الدنيا خلطه، كيبان لك بنت مع بنت، راجل مع راجل. غنمشيو دابا، ما حد باقي الوقت، باقي شويه، غنمشي لواحد ال bloc واحد اخر، فهمتي، على الله نلقى فيه شي مزاكه مبدله على هذا ال style هذا وناس وحدين اخرين. المهم راه الزناقي كاملين بحال هكا دابا، راه سان باولو كاملين بحال هكا، من bloco كتمشي كتلاقى مع bloco واحد اخر. المهم نمشيو نبدلو عاوتاني المرقد. Gente, tá gelado, hein? Tá gelado, hein? Aí você pega de dentro. هاد ختنا هادي اللي ورايا اللي كتشرح دابا لهذاك الناس، كاتبه على في ديك في ظهرها كاتبه apoio turista، بحال كتقول المساعدة ديال ال touriste. شي واحد اللي ما عرفش الطريق ولا اي حاجه، احتاجيتي تسول على الكرنفال، غتلقاها هي عارفها. خساره، جيت كنقلب على شي bloco واحد اخر، ولكن دابا كلشي راجع في حالاته، دابا سالاو. حتى الغدا عاوتاني عشا يبداو عاوتاني مع 11 ديال الصباح. ولكن غير حاجة بغيت نوريها لكم، شوفوا هنا، من غير هذيك ال apoio ديال او المساعدة ديال ال touriste، انت الطواليطات ديما كتلقاهم، يعني هما هنايا غتزيد عاوتاني شوية غتلقاهم، البوليس عاوتاني فين ما مشيتي كتلقاهم، يعني واخا هكاك النظام، ما كتلقى لا مضاربة لا صداع، فهمتي، واخا بنادم سكران وما عرفت فين، فهمتي، الناس والله الا النظام، وحق الله ما كرهتش حتى حنا نوصلوا هذا ال niveau هذا ديال بنادم يشطاح وداخل سوق راسو وحتى شي واحد ما يجبد واحد، فهمتي، وكلشي tranquille. Eu quero que você jogue a bola no céu, São Paulo! Energia positiva lá em cima! Esse ano eu quero dedicar o bloco Eu Sou do Axé, a minha Balaganju, minha mãe de santo que foi embora. E ela me pediu antes de partir que eu homenageasse Maria Padilha e aqui está! Salve, Maria Padilha! Assembleia LGBT, ninguém solta a mão de ninguém, São Paulo! Bate na mão, bate na mão, na mão! Bate na palma da mão! Bloco Eu Sou do Axé, obrigado, James Amâncio. Obrigado, Netinho Alves. Meus parceiros, amigos. حتى قلت لكم صافي سالينا، غادي نرجع بحالاتي حتى الغدا، ويبان دابا هذا ال bloco هذا نازلين من هنا من الشارع. شوف شحال ديال البنادم باقا ما سالاتش. شوف دابا راه شي 6 العشية ومازال ما سالاوش.